أولًا يجب الإشارة إلى أن هذه الدعوة وإن كانت جاءت بشكل عاجل فقد هَبّ العرب والمسلمون إلى الدوحة للتعبير عن تضامنهم مع دولة قطر الشقيقة ضد هذا العدوان، وكذلك للتضامن مع ما تنعم به دولة قطر ولمواطنيها وللمقيمين على أرضها وسيادتها على أرضها، وكذلك للتضامن مع حفاظها على أمنها ضد أي عدوان كيفما كان. وإن كانت هذا العدوان الأخير نحن شاهدنا الآن أو اليوم في هذه القاعة التي ضمت عددا كبيرا من الدول من رؤساء وملوك وأمراء الذين عبروا على تضامنهم وعبروا على تأييدهم لإجراءات قطر للحفاظ على أمنها لمواطنيها وللمقيمين على أرضها. لذلك رأينا هذه الهبة الكبيرة من العالم العربي، جامعة الدول الأعضاء في جامعة الدول العربية ومن الدول الأعضاء في منظمة التعاون الإسلامي للتعبير عن تضامنهم وللتعبير كذلك عن رفضهم لخطوة مثل هذه التي من شأنها أن تزج بالمنطقة في دوامة من العنف والفعل ورد الفعل.